This week ب Auto Focus على MTV رح يكون معنا AN بوخاطر، ورح نتعرف على عدة موديلات motorcycles. Hi نيكولا. Hi كريستينا. رح تكون مرافقنا هال week. Yes. شو رح نشوف موديلات motorcycles؟ الجمعة رح يكون معنا الابريليا، الفيسبا والباجاج، ورح يكون في عروضات على كافة الموديلات. انطرونا وتابعونا على ال social media.